دعوتك لمثل صوت الشيخ متولي. بسم الله وفي عذري وشيخ الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا والأرض وضعها للأنام فيها والأرض فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام والحب ذو العصف والحب ذو العصف والريحان فبأي آلاء ربكما تكذبان. ما شاء الله. خلق الإنسان من صلصال كالفخار وخلق الجان من
فبأي آلاء ربكما تكذبان سبحان الله سبحان الله. رب المشرقين ورب المغربين الله. فبأي آلاء ربكما تكذبان سبحان الله. مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ ما شاء الله ما شاء الله الله الله. مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا يبغيان فبأي آلاء ربكما وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا. ما شاء الله شيخ، قرأت بلهجة فريدة ما شاء الله بارك الله. رب المشرقين ورب المغربين فبأي آلاء ربكما تكذبان أنت الشيخ رفض الشيخ. رب المشرقين ورب المغربين فبأي آلاء ربكما تكذبان فبأي آلاء ربكما تكذبان مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا ما شاء الله. فبأي آلاء ربكما تكذبان يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان فبأي آلاء ربكما تكذبان